السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم يا حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. كل سنة وانتم طيبين وبخير دايما يا رب. بعتذر اولا علشان صوتي. ادعولي بالشفا ان شاء الله. النهاردة عملنا مع بعض وصفة جميلة جدا جدا وسهلة خالص وصحية قوي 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 للأولاد. عملنا كب كيك بس بدقيق القمح الكامل. تمام. كمان حشيناها بشوكولاته صحيه احنا عاملينها في البيت، هسيب لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف. اول حاجه نبدا بالطريقه ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. معايا بيضتين بدرجه حراره الغرفه، كيس فانيليا، كيس بيكنج باودر، معايا كمان ربع كوبايه من الزيت على السمنه، معايا نص كوبايه من السكر الابيض الحبيبات عادي، وكوبايه الا ربع القشطه بتاعتها من اللبن. تمام. ومعلقه كده من العسل الاسود، ومعايا كمان معلقه كبيره من الكاكاو الخام الاسباني. اول حاجه في طبق كده او في بوله هبدا ان انا انزل بيه البيضتين، هحط عليهم رشه الفانيليا، وهبدا ان انا اضربهم كويس جدا جدا بالمضرب اليدوي او بالمضرب الكهربائي. انا هنا ابتديت بالمضرب اليدوي وبعد كده هغير للمضرب الكهربائي. تمام. بس انا حبيت بس اوريكم ان انتوا تقدروا تعملوا باي حاجه من الاتنين، متاح وعادي جدا يعني. خفقت البيض كويس قوي، هبدأ انزل بيه نص كوباية من السكر، هقلبها كويس قوي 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 معاه. تمام. لازم نقلب المكونات كويس قوي، ولازم نحاول نخلي السكر يدوب بأكبر شكل يعني. بعدين هنحط معلقة من العسل الأسود. العسل الأسود هنا بيدينا لون حلو جدا، وكمان بيظبط لنا الطعم لأن احنا حاطين نص كوباية بس من السكر. طبعا حابة تستبدلي السكر بيه كله يبقى عسل أسمر، تمام، عسل نحل، تمام، سكر ستيفيا، تمام. بس انا ما عنديش مشكله يعني في السكر الابيض طالما بحطه بكميات قليله. هنا حطيت السمنه على الزيت، وهبدا ان انا استخدم المضرب الكهربائي علشان يتضرب معايا ويوصل للقوام ده. معايا بقى هنا كوبايه ونص من دقيق الحبه الكامله. دي الحبة الكاملة ده عبارة عن دقيق بالنخالة بتاعته، مش زي الدقيق الأبيض خالص، بيكون خفيف جدا على المعدة وفيه فوائد كتير جدا جدا جدا. هنا حطيت كوباية ونص من دقيق الحبة الكاملة. طبعا هتلاحظوا معايا ان القوام بدأ يتقل شوية، وطبعا مش عايزين ننسى نحط البيكنج باودر. تمام. كيس كده او ظرف من البيكنج باودر، وكمان معلقة كبيرة من الكاكاو الخام الاسباني. وهنقلب كل المكونات الجميلة اللي احنا حاطينها دي مع بعض كويس قوي قوي قوي. ولو لاحظنا ان القوام تقيل شوية، هنبدأ ان احنا نجيب نص كوباية من المية وهنغليها كويس قوي قوي قوي، لازم تكون مغلية. تمام. او حتى نص كوباية لبن بس تكون مغلية. وهنبدأ ان احنا بعد ما نخلط الخليط الجميل ده كله، هنبدأ ان احنا نحط على طول الربع كوباية مية او نص كوباية مية اللي احنا غاليينها على جنب. خلاص. وهنقلب كل المكونات الجميلة دي مع بعضها. خلاص كده مش عايزين نتمادى في الضرب يعني او الخفق. خلاص كده مجرد ان هي اتلمت وبقى قوامها كويس، خلاص على كده احنا كده خلصنا التقليب. هبدأ بقى ان انا اجيب الكب كيك، اقلب الكب كيك بتاعتي وانا اوريدي حاطه فيها الورق الزبدة يعني. تمام. هبدأ بقى اعمل فيها فكرة معينة حلوة كده. انتي ممكن طبعا تحطي الكب كيك بتاعك على طول من غير ما تحطي حشوات، اي حشوات جواها يعني. انا هنا كنت عاملة شوكولاتة اللي هي اللي انا وريتها لكم دي شوكولاتة صحية انا كنت عاملاها في البيت. هسيب لكم الطريقة بتاعتها في صندوق الوصف. طبعا مش عايزه افكركم ان انتم ما تنسونيش في الاشتراك ده مهم جدا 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 جدا، هو اللي بيخلينا نستمر، وهو اللي بيخلينا نكمل، وان شاء الله نتابع مع بعض بوصفات حلوه ولذيذه وصحيه لاولادنا علشان اللانش بوكس. اهم حاجه يعني ان احنا بنعمل الكلام ده عشان اولادنا وعلشان الناس اللي عندهم حساسيه من الجلوتين، او كمان مرضى السكر، او اي امراض ما ينفعش فيها الدقيق الابيض. دي الحبة الكاملة ده كويس جدا، ما بيرفعش نسبة السكر في الدم، وغير كده مغذي ومفيد جدا جدا للأطفال، وطعمه بيبقى حلو قوي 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 لو يعني وظفتيه صح. انا هنا وزعت كده معلقة مليانة من خليط الكب كيك في كل واحدة من الكب كيك دول في القوالب. وهبدأ ان انا انزل بمعلقة كده حلوة من الشوكولاتة اللي احنا عاملينها في البيت. دي شوكولاتة سبريد، بتحطيها في سندوتشات للأولاد، حلوة جدا
صحية، ما فيهاش بقى زيوت مهدرجة، ما فيهاش 200,000 صنف مضر، أو مثلًا مواد ما تكونش أصلًا خارجة خالص عن الشوكولاتة، لأ حاجات حلوة أوي، أوي، أوي وهتنفعِك جدًا، وبجد أولادِك هيحبوها خالص. أتمنى تدخلي على الفيديو بتاعها تشوفيها وتقولي لي رأيِك في الكومنتات. تمام، أنا هنا بس حطيتها كحشوة في النُص ماشي، وهابدأ تاني أرجع إن أنا أحط معلقتين كبار مليانين من الcupcake، خليط الcupcake على كل واحد من القوالب اللي إحنا مجهزينها معانا دي. تمام، ليه؟ عشان إحنا عايزين الحشوة تبقى في النُص. هي بعد ما تستوي يعني عادي في شوية هيفضل في النُص، ولكن في جزء من الشوكولاتة هيطلع على الوش، فهتبقى خطيرة، خطيرة، خطيرة. عندِك طبعًا chocolate chips، تقدري تحطي chocolate chips، عندِك فارماسيل، عندِك أي نوع شوكولاتة عادية تقطعيها أنتِ أو تبشريها وتحطيها برضه على الوش هتبقى حلوة جدًا. أي حاجة عندِك تقدري إن أنتِ تحطيها كتزيين وكإضافة taste حلوة أوي، أوي، أوي. تمام، إحنا كده خلّصنا الصينية بتاعتنا. إحنا المقدار ده عمل لي صينية ونُص، يعني 12 cupcake من القالب اللي هو الكبير، و و5 يعني 17 كابكيكاية، اللهم بارك، من كوباية ونُص من دقيق الحبة الكاملة مع بيضتين، وكوباية إلا ربع لبن، وكمان معلقتين من الزيت عليهم معلقة من السمنة. عايزة تستبدليه كلها بزبدة أو سمنة تمام، ما فيش أي مشكلة خالص. تقدري إن أنتِ تعمليه. إحنا دخّلناه في الفرن على درجة حرارة 180 رف أوسط لمدة ربع ساعة، وما فتحناش شواية. أنتِ حابة تفتحي شواية تمام، ولكن هو مش محتاج يتفتح له شواية. اللهم بارك، شايفة القوام طلع إزاي، الcupcake هاشش ونافش وتحفة جدًا. الشوكولاتة طلعت من برّه وكمان موجودة جوّه، بجد كان روعة. اللهم بارك، الأطفال بتوعِك هيحبوه جدًا، وتضمني إن أنتِ مدياهم وجبة صحية متكاملة، مش مُضرة بدقيق أبيض وغيره، حاجة أنتِ عاملاها في البيت فعارفة مكوناتها إيه. أنتِ بتتحكمي في المكونات وأنتِ اللي بتعملي لهم كل حاجة حلوة. طبعًا أنا باعمل لكم اختبار الخِلّة علشان تتأكدوا إن هو مستوية من جوّه. هنبدأ نفتح واحدة كده مع بعض علشان نشوف الجمال والطعامة، اللهم بارك. طبعًا هنا هي طبيعي إن هي بتلزق في الورق بتاع الcupcake، ولكن أنتِ لو مش حابة كده ممكن تستخدمي السيليكون، اللي هو الcupcake السيليكون الجاهز، أو إن أنتِ تستخدمي نقطة زيت أو رشة زيت يعني على ورقة الزبدة قبل ما تحطي خليط الكيك. شوفوا من جوه اللهم بارك هشة ونافشة ازاي، مستوية جدًا، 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 سهلة وسريعة وما بتاخدش وقت خالص. ممكن تعمليها كلها في كل الخطوات بتاعتها في الخلاط هتطلع معاكِ برضه تحفة جدًا. طعمها مضبوط، السكر خفيف، العسل الأسود ضايف taste حلو جدًا، الشوكولاتة اللي إحنا حاطينها بصراحة عملت فرق كبير. الأولاد هيحبوها جدًا، هتحطيها لهم في المدرسة في الlunch box بتاعهم وأنتِ متطمنة جدًا. أتمنى تكون الوصفة عجبتكم، وأتمنى تجربوها وتقولوا لي إيه رأيكم فيها. هاستنى بقى اشتراك جميل منكم كده ولايكات وكومنتات جميلة. أشوفكم إن شاء الله على خير في فيديو جديد، وادعوا لي بالشفا إن شاء الله، ومع السلامة.